اشهر فريم وركس موجوده هي بدايه من ثيانو. ده اول فريم ورك الناس عملوه. الفريم ورك ده ليه انترفيس بالبايثون لانجويج. كل الامبلمنتيشن اللي بينترفيس مع الكودا بروسيسور، ايفن ليه انترفيس مع السي بي يو العاديه. كل الاندرلاينج امبلمنتيشن ده البروجرامر ترانسبيرنت تماما، او الامبلمنتيشن ده ترانسبيرنت تماما للديفلوبر او البروجرامر. ما احناش محتاجين نعرف اي ديتيلز، مجرد ان احنا محتاجين نانترفيس مع ثيانو دايركت. في حاجه زي كافيه، دي فريم ورك مخصوص للكونفوليوشن نيورال نتورك، ممكن يستخدم في other types of neural network، بس هو developed for convolution neural network. تورش ده another framework مشهور جدا. تنسور فلو، جوجل ريليزد تنسور فلو في 2015، وده اللي مستخدم في جوجل برين ومعظم الديفلوبمنت بتاعت جوجل. في سي ان تي كي بتاع مايكروسوفت. والفريم وركس بقت كتير جدا ومتعدده جدا، وكل واحده ليها مزايا وعيوب. وهنتكلم على كل واحده، يعني على ثلاثه اكزامبلز منهم بيريبريزنتوا different levels of abstraction للبروجرامر. اهم حاجه واحنا بنختار فريم ورك هو ان احنا نختار فريم ورك سبورتد وليه كوميونتي كبيره جدا، ان احنا نقدر نسال ونعرف لو حصل ايرور او لو عايزين نمبلمنت حاجه جديده يبقى فيه سبورت. ثيانو، كافيه، تورش، تنسور فلو، سي ان تي كي هم اشهر حاجات. تنسور فلو اصبح اكتر سبورتد دلوقتي، والناس بقت بتبني another level of abstraction مخصوص للديب نيورال نتورك on top of TensorFlow وثيانو، زي فريم ورك اسمه كيرس هنتكلم عنه. بيسهل الامور اكتر واكتر. الكومن بروبرتيز او الكومن فانكشنز للفريم وركس دي كلها مبدئيا هم كلهم ليهم ستاندرد انترفيس مع لانجويجز بسيطه، في الغالب هي بايثون. بايثون اسهل بروجرامينج لانجويج، ومعظمهم بيتكلموا مع بايثون بسهوله، وكل بيبقى مطلوب من الديفلوبر ان هو يكتب بايثون كود فيري سمبل. كلهم بالاضافه للكودا كومبايلر او الانترفيسنج مع الكودا يقدروا ان هم ينترفيسوا مع السي بي يو كومبايلرز ويطلعوا كود اوبتمايزد لتارجتس زي الاكس 86 او ال 64 بت تارجتس. فبالتالي ايفن لو احنا مش ما عندناش جي بي يو في الكمبيوتر، ستيل الفريم وركس دي ممكن تطلع لنا better code than ما هنعمل الكود ده بايدينا على ماتلاب او على even Python without using الفريم ورك. كل الفريم وركس عندها النوتيشن بتاع السيمبوليك او الكمبيوتيشن جراف. فهي بنديفاين الموديل بتاعنا في الفريم ورك. الموديل هو عباره عن input output relationship. فالفريم وركس دي بتقدر تفهم الانبوت اوتبوت ريليشن شيب على ان هي كومبيوتيشنال جراف ونودز، والنودز دي في ايدجز وكمبيوتيشنز ما بين النودز وبعضها. نتيجه لفكره الكمبيوتيشن جراف تقدر تعمل عمليات على الجراف ده، زي انه تسبيد اب الكمبيوتيشن، تعمل حاجه اسمها symbolic or automatic differentiation، ودي من اهم الميزات في الفريم وركس. كل الجريدينتس والبارشال ديريفاتيفز والديريفيشنز اللي كنا بنتكلم عليها في حاله الباك بروباجيشن كلها ممكن تتعمل اوتوماتيك على السيمبوليك جراف. بمعنى انه لو عرفت الريليشن شيب ما بين اكس وواي، وعرفت اللوس فانكشن او الاوبجكتيف فانكشن، وبعدين at a certain step مثلا في الالجوريثم انا محتاج اجيب partial j by partial w، فسيمبلي ممكن اقول للفريم ورك gradient of j with respect to w، وهو يقدر يحسب in a symbolic form الجريدينت، ويعوض كمان في الجريدينت ده ويجيب لي نتيجه الديريفاتيف بمنتهى البساطه. طبعا جيفن انه الفانكشن دي ديفرنشبل، ودي اهم حاجه، يعني لازم يكون الاوبجكتيف فانكشن ديفرنشبل. عشان كده كنا بنختار اكتيفيشن فانكشنز ديفرنشبل، والموديل بتاعنا يبقى ديفرنشبل من اوله لاخره، اللي هو بنسميه end to end differentiable. برضو ممكن يريكوجنايز النيوميريكال اوبتمايزيشنز والسيمبوليك اوبتمايزيشنز. يعني ممكن لو عندنا اي تبسيط في الالجبريك ريليشن شيب ما بين الانبوت والاوتبوت،
نتيجه للكمبيوتيشن جراف اندرستاندينج في الفريم وركس، هو يقدر يبسطها ويسرع العمليه اكتر ما كنا هنعملها بايدينا. معظمهم بيمبلمنتوا او بينتجريتوا الكاس. الكاس دي لايبراري بتقدر ان هي تعمل ستاندرد ماثيماتيكال اكسبريشنز، ومعظمهم بيمبلمنتوا نفس الستاندرد. وانذر لايبراري الكاس اولا هي اللي بتمكن الفريم وركس دي انها تعمل اوتوماتيك ديفرنشيشن، وبعدين معظم الفريم وركس بتتعامل مع ماتريسيز وسكيلر برودكتس وفيكتورز. فاللينير الجبريك اوبريشنز دي كلها defined في another library او another standard اسمه بلاس. البلاس لايبراري بتعرف الماتريكس مالتيبليكيشن والانفرجن والترانسبوز وكل الماتريكس اوبريشن واللينير الجبريك اوبريشنز ان ان اوبتمايزد واي، وفي امبلمنتيشنز فيري اوبتمايزد معظم الفريم وركس بتستخدم. في كل الفريم وركس دي كل اللي بنبقى محتاجين ان احنا نعرفه او نتعامل معاه هم الاربعه انجريدينتس بتوع اي ليرنينج الجوريثم، انما الستبس بتاعت الالجوريثم من جوه بنبقى ما بنتعرض لهاش كتير. فبنعرف الاوبجكتيف فانكشن، فبيبقى الفريم ورك فاهم ايه هو المي سكويرد ايرور وايه هو الكروس انتروبي اوبجكتيف. بنعرف الاوبتمايزيشن الجوريثم، فبيبقى في سيت اوف اوبتمايزيشن الجوريثمز زي الستوكاستيك جريدينت ديسنت، نيوتن، ادم، ار ام اس بروب. كل دي اوبتمايزيشن الجوريثمز ممكن نختار منها، وممكن نimplement اور اون على حسب الليفل اوف فريم ورك اللي احنا بنستخدمه زي ما هنتكلم كمان شويه. بنعرف الموديل، والموديل ده بيبقى تايب اوف ا نيورال نتورك. احنا لغايه دلوقتي اتكلمنا عن الديب نيورال نتورك او الفولي كونكتد نيورال نتورك. في تايبس كتير جدا، كونفوليوشن نيورال نتورك، ريكارنت نيورال نتورك، وتايبس اوف لايرز مختلف. احنا اتكلمنا على الفولي كونكتد لاير واتكلمنا على السوفت ماكس لاير. في انذر تايبس اوف لايرز ممكن نستخدمها برضو جوه الفريم وركس دي. وطبعا اهم حاجه الداتا، ودي هي دي الحاجه الاساسيه اللي احنا بنحتاج نكولكتها، ودي المين ادفانتج او المين سترينث للديب ليرنينج. الفريم وركس متقسمين لليفلز، بمعنى انه على حسب الاكسس ليفل او الابستراكشن اللي الفريم ورك بيعمله لي، على حسب ما بنديفاين الفريم ورك. ففي اللو ليفل فريم وركس اللي هي بتبقى اقدر اعرف فيها الموديل، اقدر اعرف فيها احصل منها على اوتوماتيك ديفرنشيشن، ولكن انا ما زلت محتاج ان انا اعرف الاوبتمايزيشن الجوريثم بنفسي، واعرف الستبس بتاعت الاوبتمايزيشن الجوريثم، واعرف الباتشز وكل الديتيلز بتاعت الليرنينج لوب. اللي انا بكسبه منها هو الاوتوماتيك ديفرنشيشن والانترفيسنج مع الجي بي يوز وتسريع الالجوريثم. فبالتالي لو حد محتاج ان هو يغير في الاوبتمايزيشن الجوريثم او ينوفيت ا نيو اوبتمايزيشن الجوريثم، فهيستخدم لو ليفل فريم ورك. الاكزامبل اللي هنتكلم عنه هو ثيانو عن اللو ليفل فريم وركس. الميد ليفل فريم وركس بتبقى عندها بيلت ان اوبتمايزيشن الجوريثمز نقدر نستخدمهم. يعني هي بتفهم يعني ايه ستوكاستيك جريدينت ديسنت، يعني ايه ادم، يعني ايه ار ام اس بروب. بتفهم انواع الاوبتمايزيشن الجوريثم، وجاست ان انا بقول لها مينيمايز اللوس فانكشن، بعرف اللوس فانكشن واقول لها مينيمايز، فهي بترجع لي الويتس اللي بتمينيمايز اللوس فانكشن. فبالتالي لو انا عايز ابني نيورال نتورك بس مانيش انترستد في ان انا اديفلوب او اعمل كودنج للاوبتمايزيشن الجوريثم بنفسي، او ما عنديش نيو اوبتمايزيشن الجوريثم، ممكن استخدم حاجه ميد ليفل، والاكزامبل هو تنسور فلو. الهاي ليفل فريم وركس دي بتفهم نيورال نتوركس. يعني التو فريم وركس او التو ليفلز اللي فاتوا ما تفهمش يعني ايه نيورون، ما تفهمش يعني ايه تايبس اوف ا نيورال نتورك. يعني لو قلنا لها كونفوليوشن نيورال نتورك او ريكارنت نيورال نتورك ما تفهمش. احنا محتاجين ان احنا نimplement او نرسم الجراف بنفسنا، او نرسم الموديل بنفسنا، ونعرف الكونكشنز ونعرف شكل اللايرز بنفسنا. الهاي ليفل فريم وركس نوعيه اللايرز واسامي النيورال نتوركس مفهومه بالنسبه لها. يعني انا ممكن ابيلد نيورال نتورك، اقول لها انا عايز مثلا فولي كونكتد نيورال نتورك، وممكن اعمل ميكس اند ماتش. يعني ممكن احط كونفوليوشن نيورال نتورك
مع فولي كونكتد نيورال نتورك، مع ريكارنت نيورال نتورك. ممكن احط سوفت ماكس لاير، ممكن احط different types of layers زي الامبيدنج لايرز. فالميكس اند ماتش ده سهل. فبالتالي لو انا محتاج ابني موديل من predefined neural network layers، ممكن استخدم الهاي ليفل فريم ورك واعمل الموديل بتاعي. لو انا هديفلوب نيو موديل او نيو واي اوف كونكشن، هحتاج ان انا انزل بالليفل بتاع الفريم ورك. البايثون فيرجن الريكومندد ليهم كلهم هي 2.7. 3.4 is also recommended يعني latest دلوقتي. في distributions للبايثون بتسهل لنا الباكجز اللي around البايثون اللي ممكن نستخدمها بدل ما نعملها بايدينا، زي اناكوندا وغيرها. بتبقى في البيزك باكجز اللي هنحتاجها موجوده اوريدي، فجاست ان احنا بنستول الديستريبيوشن ده، كل حاجه بتنزل عندنا.